السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مفاجاة من فيديو جديد. طبعا زي ما تخرج هذا الفيديو راح نلعب امونج اس. طبعا في بالحلقة الماضية امونج اس طالب من التعليقات حكى انه خلي 10 ساعة بدل 4. طبعا في الحلقة الجاية رح نسوي هيك عشان هاي الحلقة اللي نتدرب، بعدين الحلقة الجاي نخليه 10. فيلا نبدأ. طبعا أنا كثير متحمس إن شاء الله أطلع طلعت المجرم. أنا المجرم يا جماعة. متحمس إن شاء الله. إن شاء الله أقتلهم كلهم وأفوز. بديش أبين لهم إني مجرم، ما أثير الشك. لا بلغ من البداية، ما لحقنا. إيش؟ ما حكى أي شيء. إيش بيحكوا؟ شكلنا نصوت على البلو. ليش اكتب البلو؟ عشان ما يشوفوا فيه. اثنين طلعوا. يعني هلا بقتل واحد بفوز او انه بخليهم يصوتوا على واحد تاني. يوسف صوت، رح صوت على يوسف. ايش بيحكوا؟ يلا على يوسف. لا، واحد. ها بس بقتل واحد. ان شاء الله ما يشكوا فيه، بس ب10 ثواني ان شاء الله بجيب على واحد وبقتله. يلا فرصة. ان شاء الله مش 40 ثانية. ان شاء الله مش 40 ثانية. 10 13 ثانية. لا أثير الشك. امشي معه. لا، يوسف غير رح يصوت. لازم سريع اقتله. ابلع. فزت يا جماعة. انتقم. فيلا نبدأ بالجيم الثاني. ان شاء الله اطلع مجرم. ان شاء الله اطلع مجرم. انت نعمل الجيم. لا مش مجرم. انت نعمل الجيم. طبعا وين الناس عشان اقتلهم؟ قصدي شكلي متأثر. وين الناس؟ لا آسف إني قطعت 3 أيام، بس في مفاجأة إن شاء الله أنزلكم إياها في يعني هي مش بيومين الصراحة، يمكن أطول بعد أسبوع أنزلكم أو أسبوعين. ممكن رح يكون إشي كتير حلو. إشي الأبيض شك. لا الأبيض XX SR U D XX. والله مش أنا. لا مش أنا. راح يطلع واحد تشوفه. يس ان شاء الله. اذا طلع حسين ان شاء الله ما يخيب ظني. لا حسين والله ما شكيت فيه ابدا، والله محترف الصراحة. فيلا نبدأ. ان شاء الله مسلم. ان شاء الله. لا ما راح اكون مجرم، راح اكشف مين المجرم. طبعا شوي خلينا نشوف البني راح هاي. طبعا انا اسمي كونان العالم. راح اكشف المجرم في ثانية واحدة. طبعا هلا بتشوفوا الاحتراف. محقق كونان هلا بتشوف. أنا شاك في الأصفر، وهو أصلا قائد السيرفر، فعادة قائد السيرفر بيكون الامبوستر. طب لا بسرعة. خايف المجرم يلحقني ويستغل الموضوع. بس أنا كونان أمين. ما حلها. لا والله كنت عارف. بلغوا.
ايش بيحكوا؟ لا يمكن عشان يموت طلعوني من السيرفر. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، لا تنسونا من اللايك والشير والسبسكرايب. كان معكم مهند ومع السلامة.